اليوم جبت لك les pâtes بالصلصه البيضاء، كتوجد بسرعة وكتجي ألذ من ديال المطاعم. غناخذ واحد المقله، غندير فيها شوية الزيت، من بعد غنضيف بصله والثومه اللي دوزتهم في ال hachoir، او ممكن تقطعهم قطع صغيرة ونخليهم يتشحروا في الزيت. من تشحرت ليا البصله والثومه واحد شويه، غنضيف صدر ديال الدجاج اللي قطعته قطع طوليه، شوية الملح، شوية البزار. صافي، كنحركو مزيان وكنخليو الدجاج ديالنا يطيب. صدر ديال الدجاج من بعد ما طاب، كنضيف عليه الشامبينيون من بعد ما قطعته، نخليه واحد 3 دقائق ونطفي عليه النار. هنا عندي الماء، من بعد ما غلى ليا ضفت فيه شوية الملح وشوية الزيت وغندير فيه les pâtes. انا استعملت tagliatelles. ناخذ واحد الكاسرونه، غندير فيها معلقه كبيرة ديال الزبده. من بعد ما دابت ليا الزبده، كنضيف عليها معلقه كبيرة ديال الدقيق الابيض، كنخلط مزيان حتى كينسجم ليا الدقيق مع الزبده. عاد كنضيف الحليب وغنضيف شوية الملح وشوية البزار. صافي، غنخلط مزيان تيبدا يتقل ليا الخليط. قبل ما نطفي النار، غنضيف جوج كيسان ديال الكريمة السائله. صافي، غنخلط مزيان ونطفي النار. صافي، هنا غناخذ الدجاج ديالي، غنضيف عليه ديك الصلصه البيضاء ونخلط مزيان. وهي tagliatelle من بعد ما طابت وصفيتها، نضيف عليها داك الخليط وكنحرك مزيان وكنقدموها وهي سخونه. كتجي بنينه بنينه بزاف، ما غتشبعوش منها. بالصحة والراحه، وما تنسوش باني احبكم في الله.